اعرف طبخ بالشجر، لان امي ميبسه بطونه بالشجر. ميبسه بطونه بالشجر؟ شنو ميبسه؟ مو ميبسه، يعني وايد تسوي شجر. هواي يعني. بيج خاله، من ياكل شجر حبابه؟ ما امي راحت. احكيها بالكاميرا، هسه حمزة يصورني وتنزلها بالحلقه، يعني يا راحت فبزودي. زين، ثواني، وين راح تنشروها؟ احنا على قناة الفلوجه، والله مليون مشاهده، امك تشوفها تشوف. زين، شلون اعرف انه هاي احنا شلون راح؟ تنزل الحلقة وتشوف. زين، هسه قولي لي شلون تنطبخ الباميه؟ اول شيء، اول ما نجيبها نقلمها، يعني نوخر هذا الجزء، اي، بعدها نحط الراس مالتها. اي، ها، اي. ثوم. ثوم وهاي، اي، هو اي، نسلق اللحم، بعدين نحط مي وياها البانيه، ننتظرها شوية وناكلها. معجون. هو معجون، قلنا معجون ويا زيت. قلنا معجون. لا، ويا ماكو معجون ويا زيت. احكي احكي، تتعارك حمزه، تتعارك. اي، صدق صدق، والله اريد اقتله، تدرين ليش؟ اريد اقتله. قلت لي هو. حمزة ما اسمح لك. ليش؟ مو يقول دافع علي، لا تدافع علي. دافع علي.